السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا بعض الأخوة والأصدقاء اللي طلبوا من عندنا تنصيب الاكسبانشن والريجسترات للاكسبانشن الجديد اللي هو يتضمن أصوات 62 والكورج. بعض الأخوة يقول ما يشتغل، وبعض الأخوة يقول يلاقي بعض المشاكل والصعوبات بالتنصيب. أخوان، بعد ما نخلي الفلاش بالأورج نروح على فانكشن، وتعرفون هاي الطريقة. نختار بحرف جي اكسبانشن باك، ونجي نختار، انا عندي مجموعة سيتات، نجي نختار الاكسبانشن اللي هو هذا على الغاز 2016. تعطيه 6 اسفل انستل، وتثبت اهم شي تثبت الاكسبانشن لان هو مشغل الريجستر. انا منصبه عندي موجود بالاورج. بعض الاخوه والاصدقاء يقول انا نصبت الاكسبانشن بس ما اعرف شلون اشغل الاصوات. طبعا الشغله جدا سهله. اذا دخلنا على حرف جي لين راح يتحول كل الريجستري، راح يتحول على اليوزر، يعني عكس اللي كان بالجهاز اللي على ذاكره الجهاز. نروح نختار حرف جي، فتلقى الشاشه فارغه مع حرف جي، او عندك اصوات او شيء سابق بالاكسبانشن اللي عندك سابق. نختار حرف جي، راح تظهر الشاشه بهاي الصورة فارغة ما بيها اي شيء، او عندك ريجسترات سابقة. نختار بالسهم الايمن اللي هو نحول على ذاكرة اليوزر، العفو ذاكرة اليو اس بي، يعني احنا كنا على اليوزر على ذاكرة الجهاز ماكو فارغة، نحول على ذاكرة اليو اس بي. ونجي نختار، انا عندي مجموعة سيتات واصوات تتضمن كل الاجهزة بهذا الفلاش. فجي نختار عندي مجموعة انا ما لي علاقة بها، اختار السيت اللي اريد انصبه اللي هو 2016. تلقى الفايلين ذني قلت لك، الاول هو عباره عن الاكسبانشن، والثاني عباره عن الريجسترات والايقاعات والبوادات. نختارها بحرف بي راح تطلع لك الريجسترات. كل ما عليك تنطيك كوبي، 3 اسفل، 6 اسفل تحديد، 7 اسفل، وتجي على السهم الايمن تحول على ذاكرة الجهاز، على ذاكرة الجهاز تنطي 4 اسفل، وننتظر راح يحول لك الاصوات على الجهاز. هسه تحولت عندي الاصوات كلها على الجهاز. وخلينا نختار. هذه الاصوات. نجي على الايقاعات. الايقاعات نختارها من اكسبانشن يوزر اللي هي هاي. فاذا اختارينا الايقاعات نجي هنا نلقاها فارغه. ايضا نفس الطريقه نختار، نروح على اليمن على اليو اس بي، نختار ال2000 اني طبعا اكيد هو. ونفس الطريقه بحرف بي نختار السيت، نجي نسوي كوبي، نحدد الكل نعطي اوكي، ونحول على ذاكرة اليوزر اللي هي فارغة ونعطي بيست. طبعا الشغلة ما يراد لها شي، بس يراد لها شوية تدقيق وتركيز على مود تثبت عندك كل شي. طبعا بأكثر من تقريبا 40 أو 50 إيقاع، إيقاعات خاصة عراقية وعربية وخليجية. فلهذا السبب شوية يعني ثقيل هاي الإيقاعات اللي عندنا. طبعا هاي نرجع نفس الحالة نختار الإيقاعات. احنا عندنا هذا إيقاع الهيوة، إيقاعات هيوة. عندنا إيقاع ربع. عندنا مجموعة إيقاعات. مجموعة كافية من الإيقاعات. نجي نختار البادات. طبعا نفس الحالة نجي هنا نضغط ونحول على ذاكرة
جهاز على اليوزر، فما راح نلقى شيء، راح نلقاها فارغة. اكيد راح نختار بالزر الايمن ونختار 2000 العفو سيت، راح تظهر لنا هاي البادات اللي عندنا، نعطيها كوبي اديت اوكي، ونختار ذاكرة الهاتف نعطيها بيست. هذا كل ما يخص ال2000. وطريقة التنصيب، تنصيب الاكسبانشن مثل ما علمتكم، انه تروح فانكشن يو حرف جي العفو، فانكشن اكسبانشن باك بحرف جي، لان يعني ما لكم علاقة به لان السيتات عندي. نختاره مثلا هو هذا السيت، وتختار علي الغزي هذا، تضغط عليه وتنطيه 6 اسفل انستل، راح يثبت عندكم. تحياتي لكم.